السلام عليكم حبايبي. بمناسبة الساعة اللي احنا فيها قلت اجي اعمل لكم النهاردة حاجة حلوة. النهاردة هنعمل صينية جلاش بالمهلبية او بالكريمة، بس مش هنعملها لا بالكستر ولا بالنشا ولا بالدقيق، هنعملها بحاجة تانية خالص هتعجبكم وهتعتمدوها. تعالوا كده مع بعض نشوفوا الحشوة بتاعتنا دي عبارة عن ايه، وطريقتها السهلة البسيطة دي اتعملت ازاي، ونقول بسم الله. اول حاجة هعمل الشربات. في حلة كده هنزل بكوبايتين من السكر، عليهم كوباية ونص من المية عادية خالص من الحنفية. هعصر عليه الليمون، وبعد كده هرفعها على النار تاخد لها غلوتين 3، اطفي عليها وانزل بالفانيليا. تعالوا بقى نوضب الصينية بتاعتنا الجميلة. طبعا لفة الجلاش بتاعتنا ما بقاش فيها دلوقتي، هنتصرف برضو نعملها احلى صينية جلاش. قطعتها مقاس الصينية زي ما احنا شايفين وركنتها على جنب. جبت صينيتي ودهنتها كده بمعلقة سمنة بلدي حلوة، وبدأت انزل بنص كمية الجلاش في الصينية. زي ما احنا شايفين من الجوانب لسه الصينية باينة، وده يأكد لكم ان لفة الجلاش ما بقاش فيها، لان انا كنت بعمل في الصينية دي وكانت بتنزل من الجوانب كمان. جبت بقى يا ست البنات باقي لفة الجلاش اللي انا مقطعاها، وبدأت اداري بيها الصينية من الجنب كده. شايفين انا دهنت دهنة سمنة علشان اثبت الحتت المتقطعة دي كده على الصينية من تحت. طبعا مش هاخد الاطراف كلها، لا ده انا هاخد نصها. تعالوا بقى نعمل الخليط بتاعنا ونركن الصينية على الجزء ده. هنزل بكوبايتين لبن كده في حلة زي ما احنا شايفين، وبعد كده هنزل عليهم ب4 معالق كبار ومليانين من سمية البسبوسة. أيوة سمية البسبوسة. هنزل ب4 معالق كبار كده، عليهم 3 معالق كبار من السكر، والسكر يرجع لك انتي، لو عايزة تكتري عن كده ممكن قوي، بس أنا شايفة إن هو كان مناسب جدا علشان هيتحط عليه لسه شربات. قلبتهم كده كويس، وبعد كده مسكتهم رفعتهم على النار مع التقليب المستمر. هنزل بباكة الفانيليا، وبعد كده بقى هبدأ بالمضرب السلك اليدوي أقلب في الخليط ده نار متوسطة، وهقعد أقلب فيه. مش هياخد مني بالظبط 10 دقايق، وهتلاقيه تختخ وتقل معاكي لحد ما يبقى عامل زي الكريمة بالظبط. أنا مش عايزة أقول لكم طعمه كان أحسن بكتير من الكاستر والكريمة اللي احنا متعودين عليهم، ولا دقيق ولا نشا ولا الكلام ده كله. عايزاكم تجربوا بس السميد البسبوسة ده في الطريقة دي هتعجبكم جدا. خلاص تختخ معانا وبكبك كده، شايفين سمكه بقى شكله ايه. هسيبه يهدى ويبرد شوية، وبعدين هنزل بيه على الطبقة اللي انا عاملاها في الصينية. زي ما انتوا شايفين نزلت بالكمية كلها كده، وبدأت افرده واحدة واحدة. انا مش عايزة اوصله للجوانب علشان لما احط الطبقة التانية من الجلاش بتاعي ما يطلعش ويحرق لي الدنيا، عشان لو طلع من الجوانب هيتبهدل وهيلزق بقى في الصينية وهتبقى مشكلة، مش هيبقى شكله حلو. فردت الكمية كده بالراحة زي ما انتوا شايفين، سبت في الجوانب فاضي، ونزلت بقى بنص كمية الجلاش المتقطع اللي فاضلة. زي ما قلت لكم قبل كده ان انا نزلت بنص الكمية تحت مش كلها، عشان احاول على قد ما اقدر اساوي الصينية، يكون النص اللي فوق زي النص اللي تحت. فردتها كده وغطيت الطبقة اللي فوق. حاولت على قد ما اقدر، لان قلت لكم لفة الجلاش بصراحة ما بقاش فيها خالص. يعني زي ما انتوا شايفين كده بنحاول على قد ما نقدروا نظبطوا الصينية بيها. خلاص فردت طبعا الجزء التاني كده، حطيت القطع اللي هي فاضلة دي، ونزلت بباقي الكمية كلها مرة واحدة على الصينية من فوق. طبعا لا حطيت بين الطبقات حاجة ولا الكلام ده، قطعتها من غير ما ادهنها، وبعد كده نزلت عليها بنص كوباية من السمنة، ركنتها شوية تشرب سمنتها، وبعد كده دخلتها الفرن على درجة حرارة متوسطة. أول ما خدت لون معايا طلعتها، ونزلت عليها بالشربات الجميل اللي احنا عاملينه وهي سخنة. مش عايزة أقول لكم بقى طعمها بقى بالطبقة اللي احنا عملناها بدل الكاستر دي شكلها ايه وطعمها ايه. هسيبكم انتوا تجربوها. جربوها حبايب قلبي، هتعجبكم جدا، وهتعملوها على طول بالحشوة الجميلة اللي احنا عملناها. يا ريت لو عجبكم الفيديو حبايبي ما تنسونيش في لايك واشتراك، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، وبألف هنا.